سمعني مزيان، ماشي كنحكم عليك ولا كنقول عليك ضعيف، بالعكس انا كنت بحالك. هاد الهضرة جاية من واحد كان مبلي وكنضيع. الشراب، الحشيش، الكارو، كلها كتخليك تحس براسك هارب من الواقع، ولكن في الحقيقة راه كتزيد تغرق اكثر. كنت كنقول غير باش ننسى، ولكن ما عمرني نسيت. بالعكس، كبر الخوف وكبر الندم وكبرت الكراهية لراسي، حتى جا النهار وسولت راسي سؤال واحد: اش بغيت من هاد الحياه؟ بغيت نتزوج، بغيت وليدات، بغيت دار، خدمه، راحه. واخا تكون ابسط حاجه، راه كتشرط منك تكون نقي وواعي وقافل مع راسك. انا عرفت قيمة النيه، واخا كنت مبلي قلت الله عاوني وبغيت نبدل حياتي، وبدا التغيير من ديك اللحظه. راه الله ما غاديش يبدل حالك الا ما درتي تحرك وبغيتي تبدل راسك. راه الوحيد يقدر يكون عاطس في القذاره، ولكن في مرة واحدة يقدر يوقف ويشد الارض ويقول بركه. انا كنقول لك اليوم، واخا ما عرفتكش ولكن كنحس بيك، واخا تكون طايح راك ماشي ميت، راك مازال قادر توقف وتعيش حياة ديال كرامة، بلا قيد، بلا دخان، بلا سم. وصدقني، النهار اللي غادي تبكي على راسك هو اول نهار كتربح فيه. وقف مع راسك، وقف مع الله، وخذ اول خطوة. انا كنضمن لك الحياة غادي تبدا تضحك لك بشوية بشوية. تقدر تكون قد تقول ما عندي زهر، ولكن الحقيقة ما عندكش صبر. تقدر تقول ما عندي فرصة، ولكن كتضيعهم كل مرة.